ازيكم؟ رمضان كريم، كل سنة وانتم طيبين. وطبعا رمضان ما بيعديش من غير ما ناكل كنافة. كل مرة بنعملها بنحاول نغير من شكلها ومن الحشوة اللي بنحطها جواها. النهاردة هعمل لكم ميني كنافة بالكاسترد والقشطة. بسيطة قوي وسهلة جدا وهنعملها في وقت قليل. طعمها بجد تحفة، مقرمشة من بره وطرية جدا من جوه، وتنفع قوي لو كمية الكنافة اللي عندنا مش كتير. لو حابين تتفرجوا على الوصفة كملوا الفيديو للآخر، ويلا بينا نبتدي. نبدأ الأول نحضر حشوة الكاسترد. استخدمت ربع لتر من الحليب، عايرت 250 ملي بالظبط، وحطيت عليهم معلقة كبيرة من الكاسترد ومعلقة كبيرة من السكر. انا ما بزودش السكر قوي في الحشوة لان كده كده بنحط شربات على الكنافة بعد ما تستوي، فما بحبش اكتر السكر في الحشو، بس ده طبعا يرجع لذوقكم. الكمية دي كانت كافية قوي لربع كيلو من الكنافة، فطبعا لو انتوا عندكم كنافة اكتر تقدروا تضاعفوا المقادير. هنقلب كويس على البارد لحد ما الكاسترد والسكر يدوبوا كويس في الحليب، بعدها نقدر نحطها على النار ونقلب لحد ما قوام الكاسترد يتماسك. خلاص كده الكاسترد تماسك وشلته من على النار. بعدها حطيت حوالي معلقتين كبار من القشطة، بتدي طعم احلى في حشوة الكاسترد. طبعا لو مش متوفرة عندكم ممكن نستغنى عن الخطوة دي عادي خالص، والحشو برضو هيبقى طعمها جميل. قلبتهم مع بعض وكده خلاص الحشوة بقت جاهزة، نقدر نسيبها على جنب ونبتدي نحضر في الكنافة. عندي ربع كيلو من الكنافة وهستخدم لها نص كوباية من الزبدة السايحة. طبعا الكنافة احنا بنحطها في الفريزر تتجمد شوية قبلها، يعني ممكن من قبلها بيوم لو انتوا جايبينها طازة، فيستحسن ان احنا نحطها في الفريزر علشان تبقى اسهل لما نيجي نفتتها. هنقعد نقطع كده في الكنافة لحد ما تبقى قطع صغيرة، وبعدين هبتدي اضيف الزبدة واحدة واحدة على الكنافة واقلب كويس لحد ما اتأكد ان الكنافة كلها شربت من الزبدة. انا استخدمت صينية الكب كيك، فقبل ما احط فيها الكنافة هتأكد كويس ان انا دهنتها كلها بالزبدة. نبتدي بقى نحط الكنافة، نحط الاول طبقة من تحت ونحاول نضغط في النص بحيث اننا يبقى فيه مكان نحط فيه الحشوة. واحط بقى الكاسترد، نحاول ما نكترش كتير علشان ما يطلعش من الجوانب. وبعدها نحط من فوق طبقة تانية من الكنافة ونحاول نضغط كويس. بس كده، وهنعمل بقى باقي الكمية بنفس الطريقة. لو انتم معندكوش صينية الكب كيك ممكن نستغنى عنها عادي خالص. ممكن نستخدم فنجان قهوة صغير ويكون هو ده اللي بيشكل عندنا الكنافة الصغيرة. هنحط برضو طبقة من الكنافة في الفنجان وفي النص حشوة الكاسترد وطبقة تانية من الكنافة، ونضغط كويس لحد ما يتشكل عندنا شكل صغير من الكنافة. نطلعها من الفنجان ونرصها في صينية فرن عادي خالص. خلصت الكمية كلها، هندخل بقى الصينية في فرن درجة حرارته حوالي 170. انا شغلت النار من تحت بس مش هشغل الشواية، وحطيتها في الرف اللي في النص. وحطيت الكنافة حوالي تلت ساعة بس في الفرن. نبتدي طبعا نبص عليها كل شوية ونتأكد هي استوت ولا لأ. بعد تلت ساعة طلعت الصينية من الفرن. أول ما لقيت الحواف كده لونها احمر اعرفوا انه خلاص ان الناحية اللي من تحت استوت ولونها بقى كويس. ممكن بقى نقفل على الفرن من تحت ونفتح الشواية شوية لحد ما تاخد لون من الوش برضو. خلاص كده قلبت الصينية والكنافة بقت جاهزة. ابتديت ارصها في الطبق، شايفين شكلها حلو ازاي، ولونها كمان طالع حلو قوي ومستوية كويس.
نبتدي بقى نحط الشربات. الكنافة أول ما تطلع من الفرن وتبقى سخنة نحط عليها شربات بارد. الشربات ده أنا مجهزاه قبل كده وحطاه في التلاجة. استخدمت 1.5 كوباية من السكر على 1 كوباية مية وعصرة نص ليمونة ومعلقة صغيرة من الفانيليا. الشربات ده أنا حضرته الطريقة بتاعته في فيديو أنا عملته قبل كده، ممكن تشوفوه في اللينك اللي هيظهر فوق دلوقتي، وكمان هحط اللينك بتاع الفيديو في الديسكريبشن بوكس او صندوق الوصف اللي بيبقى تحت الفيديو. خلاص كده ده كان فيديو النهاردة. لو عجبكم ياريت تعملوا له لايك وسبسكرايب في الشانل في الزرار الاحمر اللي بيظهر تحت الفيديو لو انتوا لسه مشتركتوش في القناة. كلوها بقى سخنة على طول. انا يادوب كنت محضراها قبل الفطار، ولو اتبقى منها بقى لتاني يوم وحطيتوها في التلاجة طلعوها حطوها في الميكرويف تسخن، طعمها يبقى حلو قوي. بالهنا والشفا، اشوفكم على خير الفيديو الجاي.